Voilà فقر الاول شباب تاع la journée. شحال وزن هنا موح؟ 2 كيلو. 300. 2 كيلو 300. Voilà شبيب هايل، ها مدحدحين بال taille repère. السلام عليكم. كنت قلت لكم باللي نحوسوا على الباقر في la vase، باقر pageau، ساعات ال bossu ثاني يدخل يرعى في la vase وطريقة ال taille repère. ننصح خاوتي يابليكيوها، يصيدوها في la vase. والطريقة تاعي انا اللي نديرها وشنو هي؟ نروح la vase هكذايا 90 80 100 ونبدا نحوس، نمشي vitesse réduite هكذا بالعقل باش la sonde تخدم مليح، ونبدا نشوف اذا كش ما كاين كاش حركه. وين نلقى شوية حشيش ولا شوية حركة نبوانتيها. كي نضرب ثلاثة أربعة بلايص نعاود نحبس وندير la dérive تاعي على les points هادو. كيما هاد ال point درت فيه pageau صغير، ماركيتو pageau، هاوليك شوف قريب نلحق ال pageau. ها واش شفت؟ غير شوية حشيش، ها pageau هذا درت فيه pageau. Donc خاوتي نمشي في la vase ونصوندي كيما راكم تشوفوا هكذا، ها راكم معايا على المباشر، ها نمشي ونصوندي، نمشي ونصوندي. كي نلقى ثلاثة أربعة بلايص عجبوني شكيت فيهم حوت نماركيهم، نحبس ندير عليهم deux trois dérives، فيها خير نكمل، ما لقيت والو نعاود نمشي في la vase ونصوندي ونكل شي. ها راني في 90 متر، ها خاوتي هنا ال sondeur يلعب دور كبير، ما فيهاش لعب، لازم يكون عندك sondeur شوية قوي و la sonde تكون تفرح تاني ماشي من ولا. ها راني في 92 متر، راني نصوندي، راني نحوس، ما لازمش يتقلق بنادم. Vaut mieux تخسر الساعة في prospection هكذا راك تحوس ودير ثلاثة ولا أربع حوتات شابين، ولا نهار كامل تحكم غير في حجرة اللي تعرفها، و généralement الحجر اللي نعرفوهم حنا كامل محروقين. Voilà خاوتنا هنا في 83 متر، vase vase vase. شوف هنا هكذا غير شك صغير برك، ça vaut le coup نحبس نماركي le point، ندير هكذايا curseur ونروح لهنايا، c'est bon هاو ال point تاعي لا يتكري. ها نعاود نديريفي عليه. هاد الشيء هذايا فيه النش parce que vase فيها حشيش، حب يقول galet وحشيش، حب يقول فيها المرعى، crevettes، coquillages، تقدرش تعرفوا شنو هذه هي. ها خويا طلق، راني قلت له رمي محمد معوش، دوك نجربو ان شاء الله على الله. وهكذا بلاص prospection. ها واش درنا مع الصباح، نحيلو شو هذيك موح، ها حبه باقر صغيرة واحدة اخرى شابه ما شاء الله فايته 2 كيلو. هذه هي اخوك تلقط. هذه كاع la vase فيها تخربيش. ها voilà خاوتنا كش ما نحكمو انا نقول لكم ان شاء الله. كما قلت لكم la vase شوية تخربيش فيها، ماركينا des points وانا قصارين. La vase صافية، ها 75 متر. واش جبت لنا موح؟ باقر ولا pageau؟ هذا واش يلعب في la vase، ساعة ساعة يدخل ال bossu راك تعرف. كتات هايلين. Voilà ما شاء الله. Voilà pageau حنون. Voilà خاوتنا. Voilà هاي la touche 78 متر la vase. La touche انا نشوفو فيها هنا النت. Voilà les côtes خويا موح، رانا نشوفو شنو la pageau ولا باقر. هاي détection هنا، شوف في وسط la vase ظهرت une petite patate. هاي خاوتنا vase vase vase، نكبر لكم الاخر باش تشوفوه. هاي لك كامل vase. شوف واش خرج هنايا دوك. هادي très intéressant. هادي واش نديرو لها حنايا؟ نديرو هكذا plus فوقها. Voilà. وانت واش جبت لنا موح؟ راه هنايا pagre هايل. voilà خاوتنا، ها toujours la vase كيما راكم تشوفوا، 77 متر. شوفوا وين رفد موح، هاي لك او ال combat كي تصرا هكذا خلوطه كبيرة بلي combat vase. انا نديريفي ونحوسو وين نلقاو signal نرمو. بحر ميت اليوم، وين نلقاو؟ انا نمشيو بالعقل نصونديو وين نلقاو signal شباب نحبسو ونرمولو، نجيبو ديك ال pagre، داك ال pageau قسويله ما شاء الله خير من والو. ها pageau تاني شباب، ها شباب جماعة فوق 200 غرام. ها هاي لك بصحتك خويا موح، تمتع بصحتك نهار كامل. اليوم راهي يقول 3:50، نروحو ان شاء الله هادي ونروحو موح. dernière dérive ضرباتو حبه شابه. شوفوا الخيط وراه رايح، vraiment les conditions واعرين. la dérive ماشي قوية بصح ال courant قوي. la dérive 1 2 1 1 بصح ال courant قوي. voilà خاوتنا toujours la vase، هام الحجر ديالنا لي بوانتيناهم كي شفنا الحوت. و la dérive اليوم هكذايا شرقية بال nord، عايدة تهبط، رانا نديريفيو على الحجر تاعنا. هاي ليك هكذايا، ها في la vase ال pagre pageau. قبيلة ما درنا حبه chapon صغيره، كون كاش حجره صغيره. ها تشوف غير النش هكذايا، غير كمية هكذايا ça suffit باش تعرف بلي بلاد ال pagre وال pageau. ودرنا يعني قصره شابه، لا اله الا الله محمد رسول الله. دوك نوري لكم. هيا موح طلعنا الحوته هذه. هدرت قبيلة وقلت باللي الانسان ما يتقلقش كي يكون عنده sondeur ومريقلي مليح و assez puissant باش يوري له la vase من الحجرة من الحشيش من القالي، يحوس les détections، غير يخرجوا له les détections يبوانتي هكذايا نقطة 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 sur une zone هكذا تاع 200 ولا 300 carré mètre carré ولا 400 mètre carré، ومن بعد يديريفي عليهم على حسب le sens تاع la dérive. يا اخي فهمتكم، la dérive تحبس وتشوف بابورك وين يروح ومن بعد تروح العكس باش تعاود تجوز على الحجرة ديالك. هذا ما كان. استعملنا قصبان figeac Major Craft Blue Dancer la tresse Sunline و fluorocarbone. انا Zyklon وصاحبي Sunline من عند Master Craft. هاوليك طلع مدحدح اخر touche بال tai rubber بوسي. voilà خاوتي، ها voilà شوفوا خاوتنا، ها شوفوا بالعقل خويا محمد ما عنده وين يروح خويا معوش. voilà خاوتنا، ها ما عنده وين يروح باذن الله. voilà petit bossu ولا اروع. سبحان الله، وختامها مسك. voilà خاوتنا، قطع لي انا واحد وراح لي واحد، وخويا موح خلف الدار وري لي ال un figeac قتلاتو ما خلات له والو.